السلام عليكم la famille، معكم ديدين كانوساز، rappeur جزائري، نبلاكاوتي من بيتي. ان شاء الله كامل تكونوا ملاح، تكونوا بخير. داي. نبلاكاوتي ونقول لك علاش نبلاكاوتي. ديدين كانوساز شاب كيما كاع الشباب، كبر في حي شعبي، وليد الشعب، نقدر نقول لك ديدين كانوساز مرآة الشباب الجزائري، فئة معينة من الشباب الجزائري. رانا نعالجوا في مواضيع اجتماعية، وباش تقدر تقيس public ولا ناس لازم تكون معدي في الدنيا هذه. نبلاكاوتي، نزيد نقول لك علاش نبلاكاوتي، parce que كاين différence بين التطور وبين الجياحه. نبلاكاوتي تحية كبيرة لخويا علاء، كانت عندنا خدمة مشتركة اللي هي Black Night، خدمة درنا كليب صور في تونس وفي Alger مع شركة الانتاج TCO Production. كي تقول الراب تونسي قول علاء، وتحية كبيرة للشعب التونسي. الزام نبلاكاوتي هذه باينة، البارد ويغلي زيتو. دبي نبلاكاوتي، نساو واش درت في الامارات ويحكوا غير على السلبية. با با Trap King نبلاكاوتي، Trap King ديدين كارلاش، راب ولاد 16 داي. Bien sûr رمضان بلا شربات ولا بلا قلب اللوز. خاوتي رانا ما تنساوش بلي رانا فيه مرض، كاين وباء راهو يدور، هذا problème راه في ال monde كاع، ماشي كي يلحق الجزائر تلقى 50 ولا 60 بنادم دايرين يستناو يشرو قلب اللوز. ربي يهديكم. Voilà، ورمضان ان شاء الله العام الجاي يطلع لنا بالخير، بصح لازم كل واحد يكون مسؤول على روحه وعلى ناسو وعلى دارو. نبلاكاوتي parce que ما قدرش نرقد، انا انسان عند متزوج وعندي دراري، جميع واحد عنده دراري في الدار على بالو بلي ما يقدرش يرقد. ومن جهة نستعقلوا ولا ما نستعقلوش، كل واحد عاقل في روحه وماشي عاقل هو بينه وبين روحه. Voilà، هادي DJ Master T نبلاكاوتي bien sûr، والكود TCO Production، الرجل المناسب في المكان المناسب.